متابعي سفيان ستوريز، مرحبا بكم في الجزء رقم 10 من القصة ديال القناص. ايمن اللي جا الروسي على هدف واحد، هو انه ينتقم. لقى راسو كيبغي واحد البنت واللي خلات القلب ديالو فيه الخير والشر. احداث كثيره في تصاعد غادي تعرفوا عليها في هذا الجزء هذا. كنبغيكم كاملين وكنتمنى نكون خفيف على المسامع ديالكم، وديما سفيان ستوريز. مباشرة من بعد ما فضيت مع فريد مشيت نيشان وسمرت على الفارو. وصلت للفيلا ديالو وبقيت كنقلب في لونطوراج تما على شي بنايه عاليه، ولكن ما لقيت والو. كانوا تما غير الشجر. بقيت كنفكر تعيت، وفي الاخر قلت ضروري غادي نطلع نسلق شي شجره. حاولت نطلع ولكن والو، الشجر عالي بزاف وما كنقدرش نطلع. بقيت من بعيد ومراقب وكنتسنى الباب يتحل. انا كنقلب ومره كنزوم على الباب وكنشوف واش خرج ولا مازال. الفارو كاع ما كنعرفوا انف وجهو كيدير، ولكن غير من الخارجه غيبان انه هو الرئيس. عجبني السلاح وما بقيت عارف شنو كندير، وليت غير كنتكي في عباد الله. وهاد اللحظه بالضبط كاع ما عارف انا بلي غادي نفتح واحد الحرب اللي كبيره بزاف. طلع لي الدم بزاف حيت ما لقيت حتى شي حاجه اللي نتكوانا فيها. باش تصيفط واحد القرطاسه من واحد المسافه كبيره بزاف خاصك تكون ثابت 100%. اللحظه اللي بديت كنراقب عاوتاني بان ليا الفارو خرج من الباب. باش عرفتو هو الحراس تابعينو بحال الكلاب ديالو، وخونا كيبان مهيب. زوميت عليه مزيان وكيتحرك بزاف. بقات قدامي فرصه وحده، يا نقضي الغرض دابا يا نخليه حتى مره اخرى. بقيت كنشوف الشجر وشفت المسافه ديال البرد منين كضرب. عرفت كضرب من اليسار. بقيت واقف ومركز مزيان ومزومي عليه. بقيت كنسنى حتى وصل الطوموبيل، حيت عارف باللي الحراس ديالو هما اللي غادي يحلوا لي الباب. وديك اللحظه غادي يوقف، وإلا وقف غادي نقول ليه تشاو. بقيت مزومي مزيان، وداكشي اللي فكرت فيه هو اللي كاين. وقفات الطوموبيل، ومن حسن الحظ انها مرسيدس كتكون محدوره. حاولت نقرا الافكار ديال الفارو قبل ما يفكر انه يطلع للطوموبيل. يلا عطى الانطلاقه. لقاني تيريت القرطاسه، جبتها لي في الراس الخوت. ناضت البلباله ديك الساعه، كلشي تجوق وكلشي كيتيري في السما. جمعت السلاح ديالي ودخلت ما بين الشجر، حيت عارف باللي الحراس ديالو غادي يمشطوا ديك المنطقه كامله. مشيت كنجري بالجاد. بان لي واحد خونا كيتريني في الجرده وحاط البيكاره ديالو كينعطيها بالظهر. دزت من حدا بالاداب، هزيت البيكاره وقلت ليه من هنا دازو. بقيت غادي بسرعه، غير وصلت للشارع وانا شد طاكسي داني ديريكت للفيلا. دخلت ديريكت ندوش. اشنو درتي يا صاحبي؟ اشنو درتي عاوتاني؟ دائما نفس التأنيب الضمير اللي كيجيني فين ما كندير شي عمليه. المهم دوشت وخرجت. مشيت كنبدل في حوايجي ويدق عليا الان. دخلو مخلوع وخايف. قال لي ايمن ما تقولهاش ليه، ما تقولش لي بلي قتلتي الفارو. قلت ليه لا ما قتلتوش. قال لي اسمع، قتلتيه علاش كتكذب عليا؟ علاش؟ انا قلت لك فريد، اش داك الفارو؟ قلت لي اسمع الان، ماشي انت اللي غتقول لي شكون نقتل وشكون ما نقتلش. فريد تعدى على الوالد والفارو تعدى عليا انا، وكان لابد انني نقتلو. قال لي واش عارف اش كتقول؟ راه الفارو هذاك راك نوضتي واحد الحرب ما غتساليش ولا ما قتلوك، لما شدوك وقردوك. قلت لي اسمع الان، الا كنتي انت خايف انا راه ما كنخاف كاع. قال لي خايف اخويا هو، وما يمكنش نغامر بهادشي كامل اللي بنيت. الجي انت في الاخير ضرب لي كلشي في الزيرو وتهدد لي العائله ديالي بالخطر. قلت لي دونك دابا كنفهم من كلامك انك كتقول لي سير بحالاتك، حيد من هنايا. قال لي ما كنقولش لك سير بحالاتك، ولكن كنقول لك رد البال. واصلا كاع ما خاصك تبقى تبان، خاصك ضروري تغبر واحد المده. كنت ديما كنقول باللي باك راه مسطي، ساعه انت صدقتي كثار منه. قال لي اسمع، غادي نعطيك واحد لادريس وغادي تمشي لواحد لابارطومون وغادي تبقى فيها بين ما تكالمات الدنيا. وغادي نحاولوا هاد الفتره نبداو ندويو باغ تليفون. بقى كيشوف فيا مصدوم وبدا كيقول لي جوج ايمن، جوج صاحبي، جوج في نهار واحد. الصراحه ملي شفت ارن خايف بهاد الطريقه عرفت بلي القضيه حامضه. درت بالكلام ديالو، لبست حوايجي وهديت السوارت،
الصراحه ما بغيتش نعرض ليليا وماماها للخطر. وصلنا شيفور حتى للموبل وخديت لابارطومون ديالي. بقيت متكي تقريبا شي نص ساعه وكنت فكر داكشي اللي وقع اليوم. من بعد ربع ساعه صونا شي حد في لابارطومون، تخلع الدير بصح، وقلت عندك غير يكون الان بيع بيا الفارو، وجاو يقتلوني. هزيت الفرديده ورايا وتميت قاصد الباب، حليتو ويتم داخل واحد من الحراس ديال الان، وهاز معاه واحد الباليزه طويله، عطالي وقال لي هذا كادو من عند الان، وقال لك غادي يكون عندنا مستقبل كبير وحنا غادي نحكموا روسيا. قلت لي واخ ان شاء الله. مشى خونا وحليت الباليزه وانا لقى فيها واحد السلاح سنايبر نيت سميتو داكوتا تي 76 لونغ بو، شي حاجه واعره بزاف، ومعها الزوم اللي كيقرب حتى 4 كيلومتر، وعاد داري مع السيلونسيو حتى هو. صراحه سلاح واعر بزاف ومن الاسلحه الحديثه. هاد النهار كان صعيب عليا، داكشي علاش حاولت ننسى كلشي وغادي ندير بالكلام ديال الان، وغادي نقلب واحد السيمانه كاع. هاد الفتره دي استغليتها مع سونيا، ولدي كنخرج انا وياها وكنضحكوا، ولكن سونيا هاد الايام ولات كدوي معايا بواحد الطريقه في الشكل، وكتحاول تسولني شي اسئله اللي غريبه بزاف. منين جيتي وكيفاش جيتي، وشنو الغرض ديالك، وشنو كدير في الصباح، شنو كدير في العشيه، مع من كدوي. اسئله كثيره صراحه، بحال البوليس، بحال الاسئله ديال البوليس. راه ما اللي قلت ربما هادي حب استطلاع وبغات تعرف على الحبيب ديالها، بزاف ديال التفاصيل. المهم العلاقه ديالنا بقات نورمال، غير هو هاد الاسئله ولات كثيره بزاف. حتى لواحد النهار كنا كندورو انا وياه في واحد المول، ودخلات تاخذ واحد الكسوه، دخلات كتقيس فيها، وانا قلت والله تندخل نطلع عليها. اللحظه اللي طلعت عليها حسيت بها قفزات، ولكن انا عيني جاتني نيشان في واحد ميكروفون سري دايره في البيل ديال الداخل. حاولت هي تبين انه راه عادي وغير كتضحك، ولكن او ميم طون كانت كتخزن داك الميكروفون باش كاع ما نشوفو كاع. وحتى انا بالدور ديالي ما بغيتش نبين، وبقيت كنتصرف عادي، ما بغيتش نبقى نحكر ونقول لها علاش دايره داك الميكروفون. وحاولت انني نتصرف عادي باش كاع ما نخسر كاع الجو ديال ديك الخرجه. استمتعنا ديك النهار مزيان، ورجعت بحالاتي لابارطومون ديالي. دخلت كندوش وانا ساهي وكنفكر علاش سونيا دايره داك الميكروفون، وعلاش ولات كتسولني بزاف ديال الاسئله. دوزت تقريبا شي نص ساعه وانا في الدوش من كثره التفكير. اللحظه اللي خرجت بديت كنلبس حوايجي، وصلني ميساج من عند سونيا قالت لي كاع ما سولتيني على الميكروفون اللي شفتي قبيله. قلت لها عادي، ما كنبغيش ندخل في الخصوصيات ديالك. قالت لي هذا الميكروفون كيسجل المكالمات بيني وبينك باش تبقى عندي سوفونير. ملي قالت لي هادشي ارتحيت الصراحه، وقلت الحمد لله، حيت الصراحه بديت كنفكر في شي حوايج اللي خايبين بزاف، لا يكون مصيفطه شي بوليسي ولا شي لعيبه. الدنيا تبلبلات بزاف ملي مات الفارو، ونقدر نقول لكم بلي العصابه ديالو لحد الساعه مازال كيقلبوا على شكون قتلو، واي مشتبه به ما كيسولوش، كيقتلوه نيشان. هاد السيمانه كلها وانا كنخرج مع سونيا، وديما كنلقى واحد من الحراس ديال الان مراقبني. ملي سولتو علاش قال لي بلي كنحاول نقدم ليك الحمايه. ما كنتش باغي الان يعرف العلاقه بيني وبين سونيا، ولكن خساره عرف. ديك الليله بقى كيدوي معايا الان ابيل فيديو، قال لي شوف دوك جوج الناس اللي قتلتي كانوا هما المتسببين في الوفاه ديال الوالد ديالك، ودابا بقاو لك 3، ولكن نقدر نقول لك باللي واحد فيهم هو السبب الرئيسي في انه الوالد ديالك مات. هو اللي عطى معلومات مغلوطه على الوالد ديالك وخلى المافيا كلهم يحقدوا عليه. هاد خونا خليته لك هو الاخر، عرفتي علاش؟ بين ما حيدتي داك الدهشه وحيدتي داك الخوف. هاد خونا سميتو ستيفان، هو ولي الامن ديال بيترسبورغ، بوليسي قبيح بزاف، خطير بزاف، واكثر من هادشي مجرم. كان الوالد ديالك خدام معاهم وكان كيحترمو بزاف، ولكن ستيفان كان خايف على راسو حيت كان كيخلوض وكان كيعاون بزاف ديال المافيات، وبابا كان كياخد معلومات سريه على شكون غادي يقتل وشكون ما غاديش يقتل. ستيفان كان خايف ليكون شي نهار ضحايا من الضحايا ديال سايدو. داكشي علاش جمع معلومات كثيره، وهو الرجل رقم 1
اللي عطى الاوامر انهم يقتلوا باباك، واكثر من هادشي يقتلوا اي واحد كان معاه حتى العائله ديالو. قال لي ايمن هذه غادي تكون اخر عمليه عندك، ومن بعد دير اللي بغيتي. انا بارك عليا غير حيدتي ليا الفارو من الطريق ديالي، دابا وليت كنتحرك بكل سهوله. ما تصورش ايمن شحال انا مرتاح وشحال انا فرحان، وهذا الفضل كامل كيرجع ليك. داكشي علاش صيفط لك سلاح زوين تسالي به المهمه وتخليه ذكرى تفكرني بها. ملي قطع معايا الام بقيت كنفكر وكنقول شنو الرباح ديالو هو. كنحس بحال استعملني آلة باش يقضي بها المصالح ديالو. كيفاش؟ بقيت كنقول مع راسي عندك يكون كذب عليا في هادو كامل اللي قتلت. لا ما يمكنش، حيت وراني تصاور ديال الوالد ديالي مع الضحايا. ولكن كنظن ما عندوش لاش يكذب. ملي قتلت الفارو راه بيا الفرحه ديالو، وبين انا ارتاح منه، واخا في الاول ما عجبوش الحال. ماشي مشكل، بقى لي هاد خونا ستيفان قضي مع لافير وسالينا من هادشي كامل. صافي وليت باغي نبعد من هادشي كامل، وليت باغي نعيش غير مع سونيا، نعيش مع حياه زوينه بلا مشاكل بلا حتى شي حاجه. كرهت السلاح وكرهت القرطاس وكرهت هادشي كامل. الان صيفط لي في الواتساب المعلومات كتير على هاد ستيفان هذا، ودخلت كنقلب عليه. ما عرفتش علاش هاد الراجل كيبان عكس تماما كيف ما وصفوا الان. كيبان راجل نزيه وظريف وداخل سوق راسو. مباشره صيفط لي الان التصويره ديال هاد البوليسي هذا، وهو شاد الوالد ودير ليه المينوط. ولكن الراس ديال الوالد كاع ما كان كيبان فيه غير عنقو، وحيت الوالد كانت عنده خاله كبيره في العنق ديالو. استطعت انني نتعرف عليه ونعرف بلي هو هذا الوالد. ملي شفت التصويره ونحقد على هاد البوليسي هذا، وبديت كنوجد ليه، وحيت هو كان غادي يكون اخر مهمه عندي. الصراحه كنت متحمس بزاف. جبت السلاح اللي صيفط لي الان وبديت كنتيستي فيه. الصراحه واحد الزومره بزاف خطير، وفيه واحد ستابيليزاسيون خطيره بزاف. يعني يكفي انك تكون قناص بارع غادي تطيح الضحايا ديالك بكل سهوله. هاد اللحظه بالضبط عيطات لي سونيا، قالت لي فينك؟ قلت لها فين كاين انا؟ وقالت لي انا غادي نجي عندك دابا. نطت بالزربه وبديت كنخزن في داك السلاح، ونقيت الدنيا وقاديت كلشي مزيان ورشيت الريحه. ملي دخلت قلت لها سونيا شنو؟ عاوتاني دايره المايك ولا شنو؟ عاوتاني باغي تسجلي مكالمه بيني وبينك وتخليها ذكرى؟ قلت لي لا ما جاتش معايا والو، وسكت بارك من الهضره. بغيت هاد الليله ندوزها معاك وننسى فيها كاع المشاكل كلها، وبغيت ندوي في اي حاجه زوينه. واهم حاجه بغيتك تعرف بالرغم من هادشي كامل كنبغيك بزاف، وعمرني بغيت شي واحد كيف ما بغيتك نتايا. دوز ديك الليله زوينه انا وسونيا، ولكن بقيت كنستغرب مع بالي، وجاتني سونيا في شكال بحال كتوادع معايا، بحال غتوقع شي حاجه. مهم شي حاجه غريبه جاتني فيها لدرجه ما حيداتش عينها عليا، بقات غير كتشوف فيا وكتبين الحب ديالها وما تلقاتنيش من يديها. سونيا قلت لها شوفي العشاء اليوم غادي يكون على حسابي، انا اللي غنوجد لك العشاء. نط الكوزينه كنوجد في العشاء. اللحظه اللي قربت نكمل رجعت لقيت سونيا جابده السلاح وكتبكي بالجهد. واهم حاجه كانت هازه قرطاسه ديال السلاح ديال الوالد. بقات كتشوف فيها وكتدور بين صباعها وكتبكي كتنخصص. قلت لها سونيا، قالت لي كذبتي عليا وانت قتال.